Herzlich willkommen bei Herzlich Deutsch. لاحظتوا حاجة في كلمة فيدا؟ طبعا هي خلاص كلمة أوف منطوقة، يعني واضحة إنها أوف، ما يعني اللي هينطقها ممكن حد ينطقها أوف بتاع أوكي، بس هي خلاص أوف نطقها منطقي منطقي. لاحظتوا حاجة في كلمة فيدا زين في بدايتها؟ الايه والاف. لا لا لا، لاحظت حاجة في حرف في الدبليو كلمة بينطق في. حرف الدبليو بتاع الإنجليزي بينطق عندنا في في. هو اسمه في، هو اسمه في، فعشان كده لازم يتنطق في. حاء كانت نطق حاء، الحرف له، الحرف بيتسمى على اسم نطقه. الحرف بيتسمى على اسم ايه يا شباب؟ على اسم نطقه. اي حرف في اي لغه في الحياه بيدرسوا لك في حصه الهجاء الف باء تاء، بيتنطق، بيتسمى له اسم. هذا حرف التاء يتسمى تاء عشان بيتنطق تاء. فهو حرف ده اسمه في، ما اسموش في، يعني اسمه في عشان بيتنطق في، صوت في. تمام. ما تجيش انت تنطقه لي و، هو اصلا اسمه في، مش اسمه في، يعني بيتنطق في، بيتنطق في واسمه في، اسمه حرف الايه؟ في، اسمه حرف الايه؟ في. فعشان كده اسمها كلمه اسمها فيدا زين، مش ويدا زين. ماشي، فيدا زين او فيدا زين. يلا نقولها سوا. أو فيدا او زين. فيدا زين او فيدا زين او فيدا زين بقى يعني ايه؟ قلنا كلمه فيدا لغايه حرف الار، اللي هي الار يعني، او فيدا، فيدا لغايه الار يعني كمان مره. فيدا، فيدا لغايه هنا. لاحقها مثلا ولا إيه؟ اخرى اراك. ده الترجمه الايه؟ الحرفيه. حرفيا. طبعا معناها الى اللقاء مره اخرى او الى اللقاء. في حد في الدنيا بيودع حد وبيقول له الى اللقاء وهم يبقوا اصدقاء، ولا دي تحيه بتاعت ناس ما بينهم كلفه، بيقولوا لبعض حضرتك ولو سمحت؟ دي تحيه كلفه، ماشي، هيوفليشكايت. تمام. يبقى دي ماشي. اين هوم. تمام. der Verabschiedung zwischen Menschen، بين Verabschiedung يعني الوداع، zwischen Menschen. تمام. die nicht Freunde sind، اللي مش أصدقاء. تمام. auf Wiedersehen، إلى اللقاء. طب هم أصحاب وبيودعوا بعض، لو هم أصحاب وبيودعوا بعض يقولوا إيه بقى؟ ولو كانوا بيودعوا بعض على امل رؤيه مجدده هيقولوا لبعض حاجات تانية، بس بالدو شبيطه حاجات كده، لكن هيقولوا تشيس. وتشيس دي سمعتها قبل كده كتير. ولو واحد بيقدم لواحد حاجه بيقول له اتفضل، هيقول له بيتا. بت. هيقول له ايه؟ بت، مش بت ولا بيتا، هيقول له بت. حلو كده. هيقول له ايه؟ بيتا. بت ولا بتا ولا بيتي، لا لا، هيقول له بت. هيقول له ايه؟ بتا. لا هيقول له بتا ولا هيقول له بيتي، هيقول له بتا. هيقول له ايه؟ بتا. التاني هيرد عليه يقول له شكرا، هيقول له دانكا، هيقول له دانك. دانكا. وما اسمهاش دانكي ولا دانكا، اسمها دانكا. اسمها ايه؟ دانك. دانكا. وبتا لها معنى تاني. لما واحد يقول لي دانكا انا اقول له بت، يعني العفو. واحد لما العفو. يعني هنا انا اادي الواحد حاجه واقول له بت اتفضل، فهو هيقول لي دانكا. وواحد دانك شكرا. انا هقول له بت، يعني هنا مقبول في الحوار ده ان انا اديك القلم فاقول لك اديكي القلم تكتبي بيه، مش اديك القلم التاني، يعني ما اقدرش اتحدث فيها. اديك القلم في ايدك تكتبي بيه فاقول لك بت بمعنى اتفضلي، فانت تقولي لي دانك
بمعنى شكرا، فانا اقول لك بيته بمعنى العفو. بيته دانكا بيته، بس بيته الاولانيه بمعنى اتفضل. اتفضل. هي ودانكا يعني شكرا، فردتي قلت لك بيته يعني العفو. حلو الكلام. يبقى بيته لها معنيين، لما اقدم لواحد حاجه، او لما اتفضل ولما اتفضل، او لما اقول له العفو، اقول له العفو على ان هو ايه؟ شكرني. لا شكر على واجب. بيته. واخر حاجه هناخدها النهارده، واحد بيقول لواحد وهو بيقدم له الاكل، او واحد بيقول لضيف بيقدم له الاكل، جوتن ابيتشيت. جوتن ايه؟ جوتن ابيتشيت. جوتن ابيتشيت. أبيتي جوتن ابيتشيت. والشفا. تعالوا معايا بالمره كده. عندنا جوتن ومورجن، وجوتن وابند، وجوتن وتاج، وجوتن وابيتيت، وجوتن وابيتيت، ومع ذلك عندنا جوته نقط من غير ان. ليه؟ هنعرف بعدين. علشان اختلاف الجنس ما بين كلمه نقط وبين الكلمات اللي قبلها، وهنعرف الحاله الاعرابيه دي بعدين. الحاله الاعرابيه دي حاله اعرابيه على تقدير. عارفين التقدير في العربي؟ والفاعل مستتر تقديره، وعلى التقدير مفعول مقدم على التقدير. عندهم نفس الحالات الأعرابية عندنا على التقدير في بعض الأحيان. هنعرف بعدين ليه دي جوته نخت، واشمعنى دي جوتن تاج والباقي كله جوتن، وهي نخت اللي طالعه لي في النص كده جوته نخت مش جوتن. الكلام ده كله هنعرفه بعدين. اوكي يا شباب، نرجع تاني عشان ما نتوهش من بعض. ايه الاهداف بتاعت الدرس بتاعت النهارده؟ ايمان، مش الدرس النهارده، يعني المحاضره الاولى عنوانها هالو und guten Tag. هالو وصباح ويومك سعيد. jemanden begrüßen und verabschieden. شخصا ما تحيي وتودع، أن تحيي وتودع شخصا ما بهالو مثلا. تشوس. Wichtige Alltagsverwendungen verstehen. هنقول bitte وهنقول danke. هنفهم تعبيرات يومية Alltagsverwendungen. verstehen نفهم. Wichtige مهمة. هنقول bitte، هنقول danke. هنعمل vorstellen تعريف لدي eigene Person، الشخص نفسه بذاته. هيقول mein Name ist، اسمي. Fragen zu Personen stellen. هنتعرف ازاي stellen، نطرح. هنا معناها يطرح سؤالا، أسئلة. Fragen zu Personen على أشخاص. Wie heißen Sie؟ اسم حضرتك ايه؟ كيف تدعى؟ woher kommen Sie؟ حضرتك جاي منين؟ من اي البلاد انت؟ andere Personen vorstellen، ان نقدم اشخاصا اخرين. vorstellen يعني يقدم. قلنا Personen هنا يعني اشخاص، جمع Person. andere اخرين. andere Personen vorstellen ان تقدم اشخاصا اخرين. das ist Max، هذا يكون ماكس. kommt aus، هو ياتي من، يعني هو جاي من برلين، هو جاي من مصر. buchstabieren، هنتهجى نعرف الحروف A B C. وان شاء الله هراعي ان انا النهارده اخلص معاكم اكبر قدر في الحروف ونطقها ان شاء الله. über Hobbys sprechen، التحدث عن الهوبز، عن ال الهوايات. einen kurzen Text، نصا قصيرا. فيشتين اللي في اخر الكلمه، في اخر الجمله في كلمه فيشتين، يفهم. نفهم نص قصير. über عن begrüßen التحيه، und verabschiedung الوداع. هنقول مثلا، هنفهم مثلا was sagen die Österreicher، النمساويين بيقولوا ايه. يلا بينا ندخل في الصفحه اللي بعدها. zwei Selbstvorstellen، zwei يعني اثنين. eins كانت هنا اللي هي ديت. واحد eins wichtige Verbindung im Alltag. zwei عربي يا لو سمحنا نقفل
نقفل الصوت ميوت، انا ما بحبش اقفل الصوت على حد. يلا بينا. بسم الله. هنسمع اول صوت دلوقتي حالا، بيقول لي زيش فورشتيلن، عرف نفسك. hören und lesen Sie. hören يعني اسمع، هنا فعل امر، und lesen يقرا، هنا فعل امر. Sie حضرتك لو سمحت اقرا، اسمع واقرا، اسمع واقرا. هنسمع دلوقتي اول صوت في الكتاب دلوقتي مع بعض. Kapitel 1, Aufgabe 2b. Sich vorstellen. Hallo, ich heiße Christian Fröhlich. Wie heißen Sie? Mein Name ist Erik Sander. Wer sind Sie? Ich bin. ثواني انا اسف. Kapitel 1, Aufgabe 2a. Sich vorstellen. Guten Tag. Ich heiße Christian Fröhlich. Ich komme aus Deutschland. Wie heißen Sie? Hallo, mein Name ist Erik Sander. Ich komme aus Dänemark. Und wer sind Sie? Ich bin Paola Conti und ich komme aus Italien. هنسمعها تاني. Ich bin Paola. Kapitel 1, Aufgabe 2a. هنسمع تاني. Sich vorstellen. sich vorstellen. هنعرف نفسنا. Guten Tag. Ich heiße Christian Fröhlich. Ich komme aus Deutschland. Guten Tag, ich heiße Christian Fröhlich. Ich komme aus Deutschland. Wie heißen Sie? Guten Tag, ich heiße Christian Fröhlich، يعني يوم حضرتك سعيد. Ich heiße Christian Fröhlich، أنا أدعى كريستيان فروليش، اسمه كده. Ich komme aus Deutschland، يعني أنا جاي من دوتشلاند، أنا بلد منشئي دوتشلاند. Wie heißen Sie؟ وحضرتك بتدعى إيه؟ Wie heißen Sie؟ Ich heiße كذا كذا. Wie heißen Sie؟ كيف بينادولك؟ كيف تدعى؟ بمعناها بالترجمة الحرفية. Wie heißen Sie يعني اسم حضرتك إيه طبعا. Oh, mein Name ist Erik Sander. Ich komme aus Deutschland. Wie heißen Sie? Hallo, mein Name ist Erik Sander. Hallo, mein Name ist Erik Sander. Hallo, mein Name اسمي ist يكون Erik Sander. Ich komme aus Dänemark. Ich komme aus Dänemark. Ich أنا komme يأتي aus من، هنا معناها من دنمارك، جاي من الدنمارك. Sind Sie? Ich komme aus Dänemark. Und wer sind Sie? Und wer sind Sie؟ wer هنا بمعنى من. wer sind Sie ومين حضرتك؟ Ich bin Paola Conti. أو هنا يعني بيقول للبنت أو للست. Erik Sander. Ich komme aus Dänemark. Und wer sind Sie? Ich bin Paola Conti. يبقى البنت دي اسمها باولا كونتي. Ich komme aus Italien. Ich komme aus Italien. تمام. Ich أنا bin Paola Conti. und komme aus Italien. أنا باولا كونتي وجاي من إيطاليا. تمام. طيب أنا هسأل سؤال. woher kommt يعني منين يأتي. تمام. woher kommt باولا كونتي؟ Italien. aus Italien. woher kommt Christian Fröhlich? Aus Deutschland. aus Deutschland. woher kommt Erik Sander? Aus Dänemark. aus Dänemark. برافو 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 برافو. تعالوا نسمع نمرة 2. Kapitel 1,
Aufgabe 2b. Kapitel 1 يعني الدرس أو البلوك المحاضرة الأولانية. 1 يعني واحد. Aufgabe يعني المهمة، معنى كده يعني Aufgabe يعني المهمة، أو معناها هنا يعني السؤال اللي احنا هنحله. Aufgabe 2 نمرة 2 B. Sich vorstellen. Hallo, ich heiße Christian Fröhlich. Wie heißen Sie? Mein Name ist Erik Sander. Wer sind Sie? Ich bin Paola Conti. Ich komme aus Italien. تعال اسمعها تاني. Kapitel 1, Aufgabe 2b. Sich vorstellen. Hallo, ich heiße Christian Fröhlich. Wie heißen Sie? Mein Name ist Erik Sander. Wer sind Sie? Ich bin Paola Conti. Ich komme aus Italien. جميل. Hallo, ich heiße Christian Fröhlich. Wie heißen Sie? Mein Name ist Erik Sander. Wer sind Sie? Ich bin Paola Conti. Ich komme aus Italien. لاحظتوا حاجة في نطق كلمة إيش؟ Hallo, ich heiße Christian Fröhlich. لاحظتوا حاجة في نطق كلمة إيش؟ مش طالعة صوت الشين اللي إحنا متعودين عليه، وهنعرف الكلام ده كمان شوية. نرجع تاني. كلاسن شباتسيرجانج يعني هناخد جولة كده في الدرس ما بيننا وبين بعض. هالو ich heiße. Sprechen Sie حضرتك اتكلم. Sprechen Sie mit vielen Teilnehmern يعني من مع مشاركين أكتر. هنقول لبعض دلوقتي حالا هالو جوتن تاج ich heiße، أو بدلها mein Name ist. ich heiße يعني أنا أدعى، وبدلها mein Name ist اسمي، أو بدلها برضو ich bin، ويعني هقول ich heiße عادل نومير. mein Name ist عادل نومير. ich bin عادل نومير. و ich komme aus، أنا هقول ich komme aus Ägypten، اسمها كده Ägypten. und wie heißen Sie؟ واسم حضرتك إيه؟ أو und wer sind Sie؟ ومين حضرتك؟ يلا يا شباب، مين معانا في الجروب يحب يشارك؟ هالو جوتن تاج ich heiße فلان، أو ich bin فلان، أو mein Name ist فلان أو فلانة. ich komme aus كذا إيجيبتن، أغلبنا جاي من إيجيبتن. و wie heißen Sie؟ اسم حضرتك إيه؟ أو wer sind Sie؟ يلا مين يحب يقرأ؟ مع حضرتك. يلا أنا مع بينا. حضرتك. مين معانا في الجروب؟ تمام عادي. 14. احنا معانا 14 واحد. تمام ممكن أشارك. اتفضل. هالو جوتن تاج. هالو جوتن تاج. لا مش جوتن. جوتن. اه هالو جوتن تاج. Ich heiße Ali. Ich komme aus Ägypten. Ich wohne in Mansoura. ممتاز. Und wie heißen Sie? تمام. Ich هو قال جماعة، bin هو انا اسف ان انا قطعتك في اخر جمله. هو قال ايشفونا منصوره يعني انا بسكن في المنصوره. هو زود طبعا حته من عنده ان هو عنده معلومه في الايه في الالماني كويسه. تسلم يعني. في شويه تمام. ملاحظات كده على النطق، لكن الدنيا ممتازه جدا. مين عايز يشارك معانا يا شباب؟ انا مش عارف ألو. اساميكم، مش عارف ادي لكم ال حضرتك. اتفضل. يلا هالو. ألو. تاج. يلا جيتون تاج. إيش هايس فاطمة.
mein ich komme aus Ägypten. Ich wohne Ägypten. in Ägypten. Ägypten. برافو. Ägypten. تمام. Ich, Ägypten. ich wohne in Oktober. احنا بيت الكورة جوه في أوضة المعيشة بالكورة جابت الكورة في المروحة الدنيا. خلي البنوتة الجميلة اللي جنبك تبطل شقاوة. بنوتة ولا ولد؟ لا هي مش جنبنا. اوكي خلي بقى البنوتة او الولد اللي جنب اللي بتعمل شقاوة تبطل شقاوة. يلا كمل. Ich komme aus Ägypten. Ich wohne in Oktober. اوكي. حاجة und wie heißen Sie؟ احنا ما قلناش und فونا دي يعني كانت تجويده من عند اخونا، عايزين نلتزم باللي موجود علشان ما نضطرش ان احنا نفتح فعل جديد. اوكي؟ عشان ما اضطرش ان انا اكتبها على الشاشه. يلا und wie heißen Sie؟ واسم حضرتك ايه او und wer sind Sie؟ مش كده برضه؟ يلا مين عايز يقول؟ Hallo, ايوه hallo, guten Tag. ممتاز Mein Name ist Karima. Ich ممتاز komme. ممتاز. Wo heißen Sie? und wie heißen Sie؟ طيب لو حد قال لك بقى und wie heißen Sie، بس خد بالك وهو بيقول لك und wie heißen Sie كان اصلا بيقول لك hallo guten Tag، فلازم برضه تقول له hallo guten Tag. هو اصلا الراجل سبق بكلمه hallo guten Tag. وصلت الصوره؟ يلا هنقول نفس الديالوج من اول جديد. hallo guten Tag mein Name ist Adem Numer ich komme aus Ägypten und wie heißen Sie؟ هترد عليا حد منكم بقى جديد غير اللي اتكلم يقول hallo guten Tag und ich heiße. مع حضرتك يا دكتور. ألو. اتفضل. Guten Tag, ich bin Mohammed Salim, ich komme aus أهو. Ägypten und wer sind Sie? لا هو انا قلت لك اصلا هالو. خد بالك انا قلت لك هالو جوتن تاج ich bin Adem Numer ich komme aus Ägypten und wie heißen Sie؟ رحت قايل لي هالو جوتن تاج ich bin اهلا وسهلا بيك مش فاكر اسمك ich komme aus كذا كذا. خلاص مش هترد عليا السؤال الا اذا كان معانا حد ثالث. وصلت صوره؟ اوكي und wie heißen Sie؟ حضرتك رديت السؤال على حد ثالث. يلا بينا. هالو جوتن تاج. Hallo, guten Tag. م? Mein Name ist Mohammed Ali. Ich اوكي komme aus Ägypten. ممتاز قوي شكلك. تمام. Hallo, ich bin Julia Dinev. Ich komme aus Bulgarien und wie heißen Sie؟ طيب أنا عايز يعني أقرأ اللي تحت ده بسرعة حفاظا على الوقت عشان احنا عايزين النهارده ندخل في الحروف. اتفقنا؟ فخاوي غشطة. فاكرين فخاوي غشطة دي اللي كانت في مسلسل رأفت الهجان؟ هيلين غشطة. فخاو غشطة يعني السيدة غشطة. وخدوا بالكم لما أقول السيدة غشطة ما اسمهاش هي غشطة. تمام؟ دي هي باسم عيلتها ولو تزوجت تبقى باسم زوجها. اسم عيلة باسم عيلة زوجها. أوكي؟ مش باسمها الشخصي. يعني أنا ما اسميش اللي يقول لي هالو هير ما يقوليش هالو هير عادل، اللي يقول لي هالو هير نومير باسم العيلة. وصلتكم المعلومة دي؟ وصلتكم المعلومة دي يا شباب؟ اللي ينادي واحد باسمه ما يقولوش يا هير، يقول له باسمه هو الشخصي، لا يقول له باسم عيلته او باسمه كامل. لازم يقول اسم عيلته. تمام؟ يبقى هير مارتينيز ده ما اسموش هو مارتينيز، ده هو اسم عيلته مارتينيز. اوكي. Frau Richter, guten Tag, mein Name ist Luidia Richter. Wie heißen Sie? Ich heiße Mario Martinez. Woher kommen Sie? Herr Martinez, ich komme aus Spanien. Und Sie? Ich komme aus Österreich. Ich wohne in Wien. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Madrid. الكلام ده معناه ايه؟ Guten Tag يعني يومك سعيد. Mein Name ist Luidia Richter. اسمي لويديا ريشتا. Wie heißen Sie؟ حضرتك تدعى ايه؟ اسم حضرتك ايه؟ Ich heiße Mario Martinez. أنا اسمي أدعى ماريو مارتينيز. Woher kommen Sie؟ حضرتك جاي منين؟
هي مارتينيز قال لها ich komme aus Spanien انا جاي من اسبانيا und Sie وحضرتك ich wohne in Wien انا ساكنه في فين في فيينا. شفنا حرف الفي تاني مره ظهر اهو، حتى في حته في فعل فونن يسكن. فو فونن زي حضرتك ساكن فين؟ ايش فونا ان مدريد انا اللي جاي من اسبانيا ده قال ان هو يسكن في مدريد. هنا بنشوف ازاي بكون السؤال في صوره فورمال، او يعني فورمال بالانجليزي او فورمال بالالماني يعني رسمي، و informal يعني غير رسمي. Wie heißen Sie كيف تدعى في الترجمه الحرفيه، اسم حضرتك ايه؟ Wie heißt du تعال نقولهم مع بعض كده يلا بسرعه. Wie heißen Sie Wie heißt du يلا يا شباب مع بعض كده. Wie heißen Sie هيسن Wie heißen هيسن وتانية Wie heißt du Wie heißt du هايس حرف الت لاسباب دلعله يا دلعله، لاسباب دلعله يا دلعله لا لاسباب اخرى. طار حرف الت اللي هو ده مع حرف الدي اللي هو اللي وراه، الاثنين مع بعض كونوا مع بعض حرف دي واحد. يعني حرف الت اهو، حرف الدي وحرف الدي اهو ضغمناهم في بعض. ضغمناهم في بعض وخليناهم حرف واحد. مش هننطقها في هايست دو، مش هننطقها ايه؟ في هايست دو، لا ده نطق فلاحي. اسمها في هايست دو. اسمها ايه؟ في هايستو. والكلام ده هنكرره في كل تي ودي هيجوا مع بعض، او دي وتي يجوا مع بعض. اوكي؟ الحروف هتبقى في هايست دو. لو سمحت هير ممكن تقولها تاني بس عشان مش فاهم الحته ديت. انا دلوقتي عندي حرف التي، عندي حرف التي، انا احب اللي يسالني واحب اللي يوقفني. تمام؟ عندي حرف التي، عندي حرف التي اللي هو ده، وحرف الدي اللي هو ده. تمام؟ تمام. علشانهم مخرجهم متشابه جدا، الفرق ما بينهم في الصوتيات فرق صفة واحدة، يعني حاجات بسيطة، مش صفة واحدة طبعا. حلو الكلام. في هايست دو مش هنقولها في هايست دو، هندمجهم مع بعض. هنقولها في ايس ده على طول. في هايست دو وكأنها التي طارت ما بقتش موجودة. في هايست دو. حلو الكلام؟ يعني تنطق في هايس دو صح في كده؟ هايست دو مظبوط. في هايست دو. حلو الكلام؟ وعندنا الصيغه الاولانيه منهم دي فورمال، يعني لما بسال واحد اول مره اتعرف عليه وما فيش ما بيننا ما يسمح بان احنا نشيل الكلفه، او واحد انا اعرفه من سنين بس يعني مديري في الشغل ما بقيناش اصحاب. والثانيه لما بقولها لواحد اعرفه كويس وصاحبي والدنيا حلوه، وطبعا مش هينفع اقول واحد لصاحبي اعرفه والدنيا حلوه في هايز دو والا مننا اعرفه، لكن ممكن تيجي ما بين الاصدقاء اللي هم ايه، واحد شاف واحد مع واحد صاحبه، او اتنين من نفس العمر تقريبا في الكليه، فلما هيتقابلوا مع بعض هيرفعوا الكلفه خلاص اوتوماتيك. فهمتوني؟ لكن لما تسافروا المانيا ان شاء الله لازم تبقى واخد بالك انك انت لما تكلم بني ادم لاول مره لازم تكلمه بصيغه الاحترام، حتى لو كان اصغر منك في السن، حتى لو كان اقل منك في الشغل، شغال عامل معاك ما ينفعش تكلمه بصيغه دو. ولو اكبر منك في السن اوعى تكلمه بصيغه دو، انت لازم هو اللي يسمح لك الاول. وصلت؟ خدوا بالكم الموضوع ده يطير فيه رقاب هناك، ما عندهمش هزار في الحته دي. لو قابلت الزبال في الشارع عافاك الله تقول له في هايسن زي، تقول له ايه؟ في هايسن زي. في هايسن زي. لكن المدرسه تقول للطالب في المدرسه او مره تتعرف على طالب ممكن تقول له في هايس دو، تقول له ايه؟ في هايس دو. دكتور بيتعرف على عيل لاول مره يقول له
عايز يسال العيل المريض عنده يقول له ايه؟ في هايس دو اوكي. لكن العيل يقول للدكتور في هايسن زي. تمام كده؟ woher kommst du نفس الفكره. kommst du كأن انا نطقتها kommst du مش kommst du. woher kommst du يلا بينا. woher kommst du aus Spanien. woher aus kommst Spanien. woher kommst du aus Spanien. aus Spanien من اسبانيا. والثانيه aus der Schweiz. تمام. بعد كده قال له wo wohnst du حضرتك ساكن وانت ساكن فين؟ قال له ان ممكن مدريد. حضرتك اتفضل. ممكن حضرتك تشاور على الكلمات، مش شايفين حضرتك من ايه. عيوني من عيوني من عيوني. woher kommst du woher kommst du ونفس الفكره نفس يا الفكره دكتور ان التي. ايوه نفس الفكره ان هو التي والدي اندمجوا مع بعض. نفس الفكره ان التي والدي بقوا حرف واحد. woher kommst du. تمام. رد الثاني قال له aus Spanien يعني ich komme aus Spanien يعني جاي من اسبانيا. اوكي aus Spanien. وبعد كده الثاني قال له aus der Schweiz. aus der Schweiz. aus der Schweiz. وبرضه ناخد بالنا انه Spanien aus Spanien على طول ما فيش ما بينهم حاجه ما بين aus Spanien. لكن شفايس اخذت حاجه كده اسمها د هنعرفها بعدين وهنعرف بعدين هي ليه اخذت. الموضوع ده حطوه في دماغكم هنعرفه بعدين. wo wohnst du نفس الفكره. wo wohnst du يعني انت بتسكن فين؟ in مدريد. تمام تمام. نرجع تاني يا شباب. دكتور بعد إذن حضرتك بس اتفضل. لما نسأل بكومست دو هو كده عاوز ال البلد صح؟ عايز البلد او المدينه. يعني افترضنا مثلا ان احنا كلنا المان مع بعض مم. او كلنا حتى ساكنين في برلين وكلنا جايين من برلين بس ده في حته في اطراف برلين وده حته هنا فاهماني؟ بس هنفترض ان احنا كلنا المان الاول وده جاي من فرانكفورت وده جاي من برلين وده جاي من اي حته. فهيقول له اشكم اوس برلين لان هو الثاني جاي من المانيا برضه بس جاي من فرانكفورت. فهمتيني؟ فهو كومس دو يعني انت جاي من انهي بلد؟ يعني اي بلد منشأك انت. اللي من السودان هيقول اشكم اوس. اللي من العراق هيقول اشكم اوس. وصلت الصوره؟ تمام. اوكي. نرجع تاني نرجع تاني للديالوج التاني. هالو ich bin Florian wie heißt du. هالو انا فلوريان انت اسمك ايه. هنا بقى بيكلموا بعض مش بالزي. فوق هنا كانوا بيكلموا بعض بالزي. زي اهي زي حضرتك. تمام بصيغه الاحترام. زي كروس بصيغه الاحترام حضرتك. اوكي. لكن هنا بيكلموا بعض بالايه؟ بالدو. حلو الكلام. دول اللي هو انت. دول اللي هو ايه؟ انت. Hallo, ich bin Florian. Ich bin Florian. Wie heißt du? Ich heiße Lena. Woher kommst du, Lena? أنت جاي منين يا لينا؟ Ich komme aus Polen. أنا جاي من بولندا. Und du? وأنت؟ Ich komme aus der Schweiz. أنا جاي من شفايس اللي هي سويسرا. Ich wohne in Basel اللي هي المدينة. حضرتك und wo wohnst du وانت ساكن فين؟ انت ساكن فين؟ تمام. ich wohne in Warschau. تمام. طيب تعالوا بينا هناخد راحة لمدة دقايق وهنرجع تاني لنفس اللينك عشان هناخد الحروف النهارده. موافقين؟ تمام. تمام. معلش هو المحاضرة راحت ايه معلش يا انتهت دكتور؟ عفوا ممكن أعرف راحت بس ايه؟ انتهى إمتى؟ ممكن اعرف ايه؟ نخلص إمتى؟
احنا فاضل لنا كمان واحدة 40 دقيقة. كمان 40 دقيقة. تمام. الراحة قد ايه لو معلش سمحت يا دكتور؟ انا محاضراتي دسمة جدا، فيعني ايه لازم تستحملوا معايا شوية. اتفضل. وببتدي الراحة متأخر قد لظروف. اتفضل اتفضل اتفضل. المشكلة الساعة دلوقتي 12:10 وأنا يعني بقوم الساعة 4:30 للشغل. انا عارف ظروف مصر، واحنا توقيتنا غير توقيتكم، في فرق ساعة. انت حضرتك روح نام بالسلامة، وانا محاضرة مسجلة. استاذن حضرتك الراحة قد ايه يا دكتور؟ هناخد أنا 5 دقايق والله بس. ما بعرفش أشوف المحاضرة المسجلة، يعني بحب أشوفها لايف. ما يهمكش من حاجة. سيبها بس لله. هناخد بس مراحة 5 دقايق، انا كمان عايز اريح. تمام، 5 استرتش كده يا شباب ونرجع تاني. اوكي.